انت ليش هسه متألمه الى هذه الدرجة؟ لان سنة انا مختنقة بالعبرة. سنة اجمع بيهن، سنة اجمع بيهن. الرجل فاسد وحرام حتى على العلاق. من قال لي اجل السؤال، قلت له حرام عليك، حرام، ايش تلقون بقبركم؟ حتى العدي عواد من يشوش علي ترجيته، قلت له لا تشوش، ترجيت ان لا يشوش وراح تضيع الاسدي. قلت له ما اريد منك شيء، بس قلنا لا عواد لا تشوش، مو هذا مكانه ظهري، كان مكاني غير مكان. شربي هذا هو الدور مي. البرلماني. شربي مي ست عالية، شربي مي ست عالية. هذا هو جزاء النائب اللي يتعب من اجل شعبه، ان يهتك عرضه وان يتهم من وزير فاسد، من وزير فاسد. واقولها بملء الفم، اللي يريد يدور على الحقيقة خليه يجي ياخذ هذا الملفات. خلينا ناخذ فاصل، خلينا ناخذ فاصل وارجع لك مرة ثانية. ارتاحي خلال الفاصل. مشاهدينا الكرام، فاصل واعود اليكم.